السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة، الله يسعد اوقاتكم من اسطنبول مع ازاد الشامي. الله يسعد اوقاتكم كمان مرة يا جماعة. عنا اليوم فيديو حلو كثير، جولة صغيرة مع اكلة او اكلتين طيبين يا جماعة. هلا جولتنا بمنطقة سكودار، بعد يوم من البرد والرياح والامطار باسطنبول. كن معي. طبعا يا جماعة بعد ما وصلنا هلا لمحطة بوستانجي بطرف الآسيوي بوستانجي، نزلنا المحل قريب على يعني جنب المحطة، محطة المترو مرمراي، محطة مترو مرمراي بوستانجي بطرف الآسيوي. خلونا نشوف المحل، نفوت شو هالأكلة الطيبة اللي عنده. تفضل. شايفين هذا هو المحطة يا جماعة، محطة مرمراي بوستانجي بطرف الآسيوي، وهذا هو المحل. شايفين محل كفتة كباب يعني. Tamam, şey kağıtlara dokunma abi. Maşallah, maşallah, maşallah. Aşırı derece maşallah. Soğan olsun mu? Her şey. شايفين يا جماعة، هاي هو هذا هو السندويشة اللي راح نجربها مع عيران، سندويشة كفتة. يلا خلونا نقعد هون. طبعا يا جماعة هذا الكفتة مثل ما شفتوا معمول بطنجرة بالزيت، نحن بنقول له كباب، وهون بتركيا طبعا اسمه كفتة، حتى بمصر بيقولوا له كفتة. خلونا نشوف المحتوى اللي جوا. شايفين مثل ما شفتوا يا جماعة، يعني باين عليه طيب كثير. شايفين يا جماعة، طبعا يا جماعة يعني طعمتها مو مثل طعم الكفتة اللي بيسووها على الجريل او مشوي، لا هذا طعمه غير، بس طيب كثير كثير يعني، معمولة بالزيت يعني بالدهن. شفتوا الطنجرة يعني هذا فيه كله دهن، عاملينه بالدهن، طيب كثير والله. شايفين يا جماعة بعد ما خلصنا، هذا هو اسم المحل. شايفين يعني أكلة طيبة كثير. بعد جولتنا الصغيرة هلا، وهلا راح نكمل الجولة يا جماعة ب غير منطقة لنشوف وين بدنا نكمل. خلوكم معي ومع أكلة جديدة. هذا هون. هذا هو كاس الشاي هلا أخذناه بالسفينة. هلا طلعنا من السفينة يا جماعة. هلا راح نشوف شي منطقة حلوة كمان نصور لكم إياها، وناكلنا شي أكلة طيبة. هلا هون منطقة أمينونو يا جماعة، منطقة السفن. هون هون منطقة السفن. هلا راح نقطع الطريق ونطلع بالترامواي، نشوف وين بدنا ننزل، نصور لكم كمان، خلوكم معي. هيا جينا لهون هلا على محطة ترامواي أمينونو. هلا بعد ما وصلنا بالترامواي يا جماعة لهون على الساحة تشامبرلطاش، يعني بين جامع سلطان أحمد، الكل بيعرف، اللي عم يجي على اسطنبول بيعرفوا هالمنطقة هاي، وبين ساحة بيازيد. جماعة. وهذا هون جامعة، هلا رح شوف شو اسم الجامعة هون كمان. هلا شوف شو في عنده هون، حاطط منقل وسميد، ما بعرف. السلام عليكم. عليكم السلام. Bu kaşar mı? Evet. يعني انا اول مرة عم شوف سميد على الفحم. مرة السميد على الفحم، قلت له حط لي كريم، جبنة كريم وزيتون كمان كريم. اول مرة زيتون على، عفوا، سميد على الفحم. هون زيتون دهن كمان عم بدهنا اياه مع الجبنة. وهي زبطنا اياه مع شايفين يا جماعة، مع الزيتون والجبنة، ما شاء الله تمام. اي والله الله راضي. شايفين يا جماعة؟ وهلا يا جماعة شفتوا أول مرة سميت على الفحم بكل اسطنبول عند هذا الزلمة. عند هون جامع، اسم الجامع نور عثمانية، اسم الجامع نور عثمانية. الموجود الزلمة هذا أو الجامع بين منطقة سلطان أحمد، جامع سلطان أحمد، و ساحة بيازيد، طريق ترامواي تشامبالي طاش، المحطة محطة الترامواي تشامبالي طاش. وهلا يا جماعة شايفين راح نجرب. كان بدنا شاي، والله ما عنده شاي، والله طيب كثير على الفحم. الله الله. وهلا يا جماعة بعد ما شفتوا الجولة تبعنا وشفتوا الأكلتين اللي أكلناهم بهي الجولة بسكودار وبمنطقة بوستانجي، وهلا ختمناها بسميت على الفحم. أول مرة باكل سميت على الفحم مع جبنة دهن وزيتون دهن. ويا جماعة لا تنسون الاشتراك فضلا وليس أمرا، وأعطونا like لحتى يوصلكم كل الفيديوهات تبعي، فيديوهات جديدة، وتعطوني تعليق على هذا الفيديو. الله يسعد أوقاتكم ويعطيكم العافية.